سلام زينات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. عيدكم مبارك، تعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله. Alors اليوم جبت لكم وصفه تاع شطيطحه تاع اللحم باللفت، تجي بزاف بنينه بمرقه بيضاء bien sûr. Alors الحاجة الاولى اللي نبداو بها هي نقليو اللحم تاعنا بشوية زيت وشوية سمن. Après كي نقليوه مليح نزيدو عليه بصله تكون متوسط الحجم، ماشي كبيرة بزاف، وسنات تاع الثوم، واحد 3 سنات تاع الثوم هكاك، نقليوهم مليح مليح. نزيدو عليها شوية فلفل كحل، شوية قرفه، من الاحسن القرفه تاع العود باش ما تكحلكمش la sauce. ومن بعد كتنملحو bien sûr بالملح. Après نزيدو عليها اللفت والحميصه اللي تكون نص طياب ولا مشمخه. Voilà نقليوهم مليح مليح. كي كتمرقوا bien sûr بالماء سخون، وكي طيب تقعد لنا شوية شوية la sauce، يعني ما تمرقوش بزاف باش ما تقعد لكمش مايها، parce que تجي هي ما تجي بزاف la sauce فيها، ما تجي شوية شغل normal. ومن بعد كتنعقدوها بحبه بيض وشوية معدنوس، نفرغوها هكذا هكذا من الفوقه ونخلوها حتى تعقد. Voilà هكذا الوصفة تاعنا تكون واجدة، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. الى وصفه اخرى كالعادة، الى اللقاء.